انسانه ياسر ندقق في التفاصيل وفي المواضيع الفارغة، ونقعد ايامات وليالي وانا نحلل في التخلويض. عدا قلت انا نخلوض نكمل نخلوضكم معايا. شنية تتوقع من طفل كي كان صغير يشعل سيجارو باش يولي روحه قدام ولاد صحابه اللي هو راجل، كي يكبر يصحب على مرته باش يوري لصحابه اللي هو راجل؟ خضرت. شنية تتوقع من امرأة تحسر في واحد 10 سنين باش يعرس بها، دوبا ما يعرسوا اتطلقوا، محاكم، مشاكل، نكرهك. خضرت. شنية تتوقع من شركة كيف ما بولت شارية réseau على الانترنت وتخلص في ال publicité، كي سيادتك انت تكماندي كورسة باش توصلك من بلاصة لبلاصة، c'est normal انها تكون هكاكا عادي جدا. خضرت. شنية تتوقع من امرأة اخذتك على خاطر تحبك وباش تعيش la belle vie، تلقى روحها تثبت لامك اللي هي تعرف الطيب بالقدا، توري العباد اللي هي لاهية بصغارها وبدارها، او مش normal، تلبس فيك انت وتحط لك في الحطايط باش تمشي تبزنس طفلة اخرى. خضرت. شنية تتوقع من عبد كسرت له قلبه مرة واثنين وثلاثة، اللي المرة الرابعة باش يعطي فيك الثقة وباش يرجع لأنه ما فما حد شيء باز ناويلك على حاجة. خضرت. شنية متوقع من عبد حياته فاشلة تماما، اجتماعيا، اقتصاديا، دراسيا، عمليا، انت تقعد معاه وتقول له انصحني بحكم الخبرة، تقعد صاحبي وسيب عليك منها، مش من خدمة يا ولدي، احنا وجوهنا وجوه خدمة، هانا قاعدين نستنوا في رحمة ربي، عندك ما تعمل، هذيك هي حال البلاد. خضرت. بالك اللي déodorant ريكسونا تفشفشها تعمل لك طبقة على الجلد متاعك تسكر لك المسام الكل، بحيث انها صحيح ريحة العرق ما تطلع الجملة، زادة تسكر لك البشرة متاعك باش ما تتنفسش. هذا مع مرور الوقت ينجم يعمل لك مرض ال cancer، اللطف عليكم، ولا حبوب كبيرة وجراثيم وبكتيريا والتهابات وحاجات كبار. خضرت. في بالك اللي برودويات البيوتين الكل طلعوا لك حبوب جويدة في وجهك، يعني ما انت توصل تطول شعرك الا ما وجهك مشي. هي تتوقع من مرأة كبيرة معدية حياتها كاملة في بلاصة بركة مسكينة، علاش كيف تمشي بحذاها اسمع كلامها، خذ بخاطرها، تعاركهاش وما تكسرهاش، هي على قد عقيلها وهذيك هي. خضرت. هي تتوقع من امك اللي حياتها كاملة وهي تخبي في الفلوس باش تعطيك تمشي تشري حاجات، تعمل الحاجات اللي تحبها، ما تشد خدمة تهز فلوسك وتهزهم للطفلة وامك مسكينة ما تجيب لها شيء. شنو ولد ماما حياتها كاملة وهي منقصة من روحها على خاطر بوك يكون روحه ويوصل وباش توصلوا نتوما في الاخر نتوما تمشيو وتخليوها. خضرت. تبدا واحد في مشكلة بين امك ومرتك والا امك وراجلك، اتعلم ديما حط خطوط نقاط على الأسرة، لازم تقعدهم الزوز قدامك وتحكي معاهم وتفسر لهم اللي كل واحد وبلاصته وكل واحد ومهامه. هذيك اصحيح امك اما انت توا ما عادش عايش وحدك، وهذيك اصحيح مرتك اما ذيك زادة امك عندها قدرها وقيمتها. نورا المشاكل باش تزيد تكبر. المشكلة اللي لهنا حتى لو كان امك ظالمة لازمك تسكت، وحتى كان مرتك ظالمة لازم تسكت. خضرت.